بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عاملين ايه؟ وحشني جدا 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 من اخر فيديو كنا فيه مع بعض. النهارده فيديو جديد، الفيديو المنتظر ان شاء الله هنشوف فيه الشقة كاملة بعد ما اتفرشت كده الحمد لله رب العالمين وخلصناها. ان شاء الله الفيديو ده يعجبكم باذن الله، بس يا ريت اول لو كنتم لسه ما اشتركتوش في القناه يا ريت تشتركوا من عند الجرس كده. الجرس ده تضغطي عليه وتختاري كلمه الكل، يعني اي حاجه هنزلها هتجيلك. تمام؟ واول ما تدخلي كده ازرعي اللايك المتين بتاعك واكتبي لي كومنت حلو، اكيد هبقى مبسوطه جدا جدا. اخر حاجه ده الريسبشن بتاعنا ابتدينا بيه، قصدي انتهينا بيه. اخر حاجه طبعا هو الريسبشن، عشان هو المكان العادي اللي في العادي احنا بنقعد فيه. يعني في العادي احنا نقعد هنا حتى لو، عشان طبعا دي شقه مش فاضيه، دي شقه فيها ناس، فبالتالي هي اخر مكان ده هتاكلي هتشربي فيه، فبالتالي بقى اخر حاجه هي بتتعمل. الدنيا كانت ليل، بس انا الصراحه قلت لا لازم اخلصه، مع اني بحب جدا اشتغل بالنهار. زي ما قلت لكم النهار بيدي طاقه ايجابيه وبيدي كده نور ربنا، حاجه كده يعني وهم سبحان الله. بجد بجد وجعلنا النهار معاشا. انا مش حافظه قران عشان ما حدش يقول حاجه، اللي في اي غلط عدلوا لي، انا بقبل التعديل خالص خالص خالص. مفيش حاجه اسمها حد كبير على نطق قران او حد كبير على ايه او ماشي الكلام. انا بحاول بس كده يعني. تمام؟ المهم مسكت بقى الريسبشن. اول حاجه شلت التراب اللي كان على الحيطه كله، لان طبعا انتوا عارفين ان انا فين، على الشارع. فطالما على الشارع لازم طول الوقت الحيطان بتاعتك تبقى مليانه تراب. فمسكت بقى التراب بتاعي اللي كان على الحيطه كله، رحت شايلاها. حلوه التراب بتاعي ده، كل حاجه هنا بتاعتي. كل ما اقول حاجه اقول التراب بتاعي مش بتاعي، الشقه بتاعتي. مش فاهمه ليه يعني لازمه في بقي على طول. المهم فمسكت بقى كده ايه، جزأته يعني حاجه حاجه. مسكت الجزء اللي هو كان عند النيش، شلت التراب اللي كان فيه وكده، وبعد كده مسحته وكنسته ومسحته. وبعد كده جيت هنا برضو شلت، بقيت شديت كده الكنبه. طبعا ده مش انتريه جديد ولا اي حاجه، دي حاجتي زي ما قلت لكم. تمام؟ عشان انا بس بعيد وازيد عشان الناس الجديده اللي بتيجي عندي تبقى فاهمه ايه ده، يعني ليه الحاجه بتاعتها قديمه او كده. اما الناس القديمه اللي معايا اللي ربنا الحمد لله رب العالمين رزقني بيهم، ناس قمه في الادب والاحترام، ناس شيك، ناس ذوق، ناس كده بتكبر بالخاطر سبحان الله. بجد بجد يعني رزق كده، فعلا رزق من عند ربنا. ناس قمه في الذوق. الله يبارك لكم في صحتكم وفي عافيتكم وفي اولادكم ويرزقكم برهم يا رب. بجد ناس كده بتكبر بخاطري، وانا مبسوطه جدا جدا ان ربنا رزقني بيكم. طبعا انا مش هينفع اقولها اسماء عشان ما يزعلوش ان اسمهم اتجاب في اليوتيوب، او يزعلوا ان انا ما ذكرتش اسم حد تاني. طبعا الناس كلها زي الفل والناس كلها على راسي بجد، يعني الحمد لله رب العالمين ان انا اتعرفت بناس زي القمر زي كده الحمد لله. طبعا في ناس طبعا مش زي القمر ولا حاجه، بس دول بقى حسابهم عند ربنا. بقى انا فوضت امري فيهم لربنا، هو بقى اللي يجيب لي حقي منهم ومن اسلوبهم اللي مش لطيف ومن كلامهم اللي مش لطيف اللي بيضايق وبيكسر بالخاطر. بس هو ربنا بقى، انا بقول حسبي الله ونعم الوكيل وخلاص. شلت طبعا كل الحاجات اللي دي. طبعا احنا ترويق عميق بقى ده، بنفرش الحاجه اللي بقالنا مليون سنه مستنيينها، فده ترويق عميق. يعني شلنا كل حاجه، غسلناها، شلنا كل الزرع اللي محطوط عندنا، غسلته غسله حلوه قوي ونضفته وكده. ومسكت بقى لمعت الخشب بتاعي عشان يرجع نضيف. دي الترابيزه بتاعه الانتريه غسلتها، قصدي لمعتها ورجعت بقى زي ما انتم شايفين الزرع رجع بيلمع. كده الريسبشن بتاعي خلص. بس انا بقى بوريكم الشقه. طبعا انا صورت ده بعد ما يعني كان كل اوضه بخلصها وصور فيها جزء عشان اعرضه في الاخر. تمام؟ ده كده الجزء بتاع اوضه النوم عشان تشوفوا الشقه كامله. ده بقى كده الجزء بتاع اوضه النوم. يا رب يعجبكم ان شاء الله، وحتى لو ما عجبكوش ما تقولوليش كلام مش لطيف. انا بالنسبه لي ده انا دلوقتي فين؟ في الجنه. انا كده في الجنه خلاص. يعني لما حاجتي تجيلي واعرف ان انا مظلومه، والله العظيم من بكح الظالم بيخليكي تتخيلي ان انت ظالمه، انت وحشه، انت اللي مشكله فيكي. فاهماني؟ فلما حاجتي جت، لا انا مش ظالمه اهو، الحمد لله انا مظلومه بدليل ان حقي جالي. اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر. وحتى لو ما كانش جه برضو انا كنت صابره وكنت مبسوطه وكنت راضيه بقضاء ربنا. ده هو مش بيعمل حاجه وحشه ابدا. رب الخير ما بيجيش غير بالخير. الحمد لله الحمد لله الحمد لله على نعمته. والحمد لله ان انا خلاص بقى عندي اوضه نوم. انا مش مصدقه نفسي والله لحد دلوقتي ان انا بقى عندي غرفه نوم خاصه بيا، والدولاب بتاعي واحط فيه الحاجه بتاعتي واخزن الحاجات اللي انا مش عايزاها وكده. يعني طبعا ما كانش عندي غير الدولاب ده، بس ده دولاب بتاع الاطفال. كانت عندي غرفة الأطفال بس هي كنت عايشة بيها. تمام؟
الحمد لله رب العالمين، جبر عظيم وانا مستنيه لسه جبر اكتر واكتر. انا مبسوطه الحمد لله، ومبسوطه للشكل اللي وصلت ليه الشقه الحمد لله. لسه ناقصه شويه حاجات عادي، لاني انا كنت في كهف مثلا يا جماعه من حوالي 5 سنين 6 سنين، يعتبر كهف يعني. ما كانش في قدراتي ان انا اجيب اي حاجه او ان انا اشتري اي حاجه خالص خالص خالص. فبالتالي الحمد لله رب العالمين ان انا وصلت للمرحله دي. كل الحاجات دي عندي كانت من قبل كده يعني، فاهميني؟ كانت من قبل حتى ال5 وال6 سنين اللي عدوا. فهي تلاقيها ستايلات قديمه شويه بس حلوه جميله وشيك ونظيفه، وده اهم حاجه. طالما شيك ونظيفه وشكلها حلو وجديده مش مقطعه او فيها مشاكل، تبقى حلوه وزي الفل. اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر. طبعا دي موسيقى تصويريه متعودين عليها. انا بصور في وقت والله بعمل صوت في وقت ما في حد يعدي في الشارع، ومع ذلك عدوا. اصل نوجة بتعمل مونتاج فوق، فلازم حاجه تحصل يعني. بصوا بقى، الاوضه جميله ورايقه وهاديه وفيها انوار كده عشان الاولاد لما تحب تقعد تذاكر في هدوء او يحبوا يستجموا ويفصلوا كده. جميله الحمد لله، اللهم بارك. تمام. الاوضه جميله جدا زي ما انتم شايفين. معلش تبصوا بقى، انا عندي دور برد بس صعب. على رأي بابايا كان دايما يقول برد الصيف أحد من السيف، وفعلا هو أحد من السيف، صعب جدا. بس على مين قلنا؟ مش علينا خالص. احنا مفيش حاجة توقفنا، الحمد لله ربنا معانا، فمفيش حاجة توقفنا ولا حتى المرض، الحمد لله رب العالمين. وده المطبخ بتاعي زي ما انتم شايفين، كلها حاجات بسيطه خالص. والمطبخ ده طبعا احنا قلنا مش قديم مش جديد ولا حاجه، بس والله مش باين وشكله حلو وجميل ولونه لطيف. يعني الحياه حلوه الحمد لله، احسن من ما فيش واحسن من اللي احنا كنا فيه الاول بمراحل. الحمد لله الحمد لله. الغساله عندها اعاقه ما بس مش مشكله، معلش معلش الحمد لله، المهم انها شغاله. ده بقى الريسبشن، وده حال الريسبشن الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد والشكر يا رب. اهم حاجه ان انا خلصت من الكنبتين اللي كانوا عندي، كانوا معوقين، كانوا عندهم اعاقه كده بس الحمد لله كانوا نافعيني وكانوا ساتريني، اللهم لك الحمد والشكر برضه عليهم الحمد لله. بس مفيش مانع من ان انت يبقى عندك طموح وتبقي عايزه تقعدي على حاجه مريحه وتقعدي اولادك على حاجه مريحه، مش عيب ابدا. الحمد لله ده الى حد ما مريح. هو متبهدل شويه ومحتاج ان هو يتشد شده حلوه، بس مش مشكله خالص. ده احنا في الهنا يا ناس، احنا دلوقتي في الهنا، اللهم لك الحمد والشكر. لازم تقولوا لي حمد الف سلامه عليكي يا نوجه، وتدعوا لي دعوه حلوه كده ان ربنا يشفيني، بجد تعبانه والبرد شديد. بس زي ما قلنا مفيش حاجه هتوقفنا، مفيش حاجه تخلينا نقف كده عن الشغل بتاعنا، وان احنا نقوم ونشوف اكل عيشنا ونشوف الدنيا فيها ايه كده. بس اهم حاجه زي ما قلت لكم تدعوا لي دعوه حلوه من قلبكم.